واحد الخطرة كنت مع واحد القبايلي، c'est la première fois. Azul، amek؟ عرف. قلت له عربي. واحد تحلب لي بلي على بالو بلي وجهي مبان خاوة، مبان بلي يقول لك نلعب معاه، حب يحرش. بالك تهدر مالك القبايليات بالعربية ما يحبوش لك، حاب دير مدام هنايا بابيشا، attention. دا واش نقول لك، كاش ما حاجة حتقول للطفله قول لي، انا نقول لك واش تقول لها، d'accord؟ هاي ندخل ويا. والله باك قريت فيه الثقه، قراني الامان، حسيتو عشقي من bras droit. يا خاوتيني في الغربة ما نفهم حتى واحد، ما نعرف حتى واحد، راني في تيزي وزو. دخلنا نفطروا، قعدوني مع ثلاثة بوبيات هكا. سيد احمد قاعد نسب لي وجيعان، اختي باك تاعك مغرفه، بداو ياكلوا. حبيت انا شايف هذه الحلقة في مستر بين، نشوف الطفلة هكا كيفاش تقسم بالكويس وتاكل وما تمضغش بزاف، دير هكذا بك فمها ما يتحركش بزاف بلا تمضغ. نضرب طلع نلقى واحد ياكل هكا، شنو عارف شو خرج، خرجت له عضلة في فمه. تاكل بيدك ما ديرش استحمل. لا لا استحمل، لا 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 لا، normal normal. شوف استحمد، شوف ابدا ب la purée، تتحكم بالفرشيطه. صح الدجاج استحمد هي مليحة كي تجوز الدجاج ب la purée ولا غير تجي عايله. مالي شوف كل la purée وطول، كي يخرجوا اعطي ذاك الكويس امصل جد بابا. الطفلة تاكل بلا عقل، ومن بعد بدات تكونيكتي قدامي. كي كملت البوبيه بدات تكونيكتي قدامي وتشوف صراع العمالقة. استحمد طلع فوق الطابله، وهذه شبعتي اختي خلاص شبعتي. ومن بعد جاتني الماكلة مسوسه في l'application. حكمت هدرت مع ذاك القبايلي اللي قريت فيه الثقة، حاب نقول اعطيني الملح، هذه قول لها فكيف عوده فكيف. ومن بعد طيح لي تبدا بالالف ومن بعد موراها البي، عضو هذا ما نعرفش يا الخوا، معفى مرفوع القلم خاوتي. mademoiselle oui amek فكيف بابا بوي. باك الطفلة اللي سمعتها شو يطيح لي بالقدر فكيف العضو، لا يسترك على بلا. شو حسيتني مش فاهم ويتمهبل او صحيح. الطفلة وجهها حمار وزد احمد مازال ولا حاكم الثقة. فكيف بابا بوي لا يسترك، ها وكل ملح. الناس قاعدة تضحك اللي كانوا قاعدين معاه في الطابله هذه. بس احمد بكل ثقة دار معها ودردره، قال لها هاكي بابا بوي الله يحفظك. والله يراك. من بعد حشمت مني الطفلة وزادت لي وجهها semestre complet. رحت ليها قلت لها اختي، قلت لها والله ما كان على بالي، قلت لها انا هذا الرخيص دارها بيا انا والله غير normal. لو كان هدرت عربية نفهمك تفهمني اي غير يا حسيت هضر قبيلي.